صار فيديو جديد. احنا اليوم فيديوين فوائدنا. احنا اليوم راح نسوي كل شيء مالت فواكه، مو نسوي جيلاتين وما شنو، هاي هذني مضرات. اشتروا من هذا السمندل هم تقدرون اللي دم عندكم، واشتروا فواكه تسوون عصائر طبيعية. اهالكم، وتجيبون بوتيتا تسوون شباسة بالبيت. بالبيت تسوون شباسة. ما نريد شباسة من الأسواق. مو تشترون شباسة من الأسواق، الشباسة مضرة على الصحة. قول لأمكم عاد تسوي لكم شبس وعصائر من الفواكه. وهسه أني ماما قاعد تصورني، وهسه راح أبدي من هذني. هذا بلون الأحمر اللي هو بلون صح. الأحمر للصحة ولدم. العصائر ملونة مضرة على الصحة، والأحمر والأصفر وفنجدي وأزرق وكل الألوان مضرة على الصحة حتى الأحمر. تقريبا راح نبدي هاي. نسيت أنا لازم أغسلهن واحدة واحدة، أنا هذني وسخة. لازم تحطوهن حيل. لازم. مثل هاي. صارت من بطانة هاي. نعم، نحلل. هاي السوم. بس. كبار. كمان هاي أنا نسوي الثوم. يلا هسه نخلي الكبيرة لازم هون ما يصير. أما جيب. لا. بس. يطلعوا وياهم. جيب هاي. هاي تطلع منها. تطلع. تطلع. هسه كمان يوم هذني ننتقل إلى سويندا. هلا حبايبي، رجعنا لكم مرة ثانية. المشتريات شوفوا هاي اشتريناها، حلوة ولا درامية؟ شوفوا هاي درامية، وهاي مالت المواعين، سلة، سلة المواعين. وهسه احنا راح نسوي السمندر. هسه احنا قطعناها بهذا الشكل وراح نخليهم بالقدرية. من نكمل نهلي شوية ماء. ونهليهن على النار من نكمل من الماء. نسوي هسه احنا هليناهن على النار، وهاي راح نسوي طرشي احمر. هسه شو نسوي؟ راح نسوي عصير غني بالمواد الغذائية اللي هو برتقالة. لازم تكون بهذا الخلاط، يعني مو خلاط هذا، لا الخاص بالبرتقال. ونجيب هنا تفاحة ونخلي عليها شوان ذراية، وبعدين نخلط عليها البرتقال. راح يصير عصير غني بالمواد الغذائية القوية. هسه حبايبي راح بدينا بالسمندر. راح نبدي هسه بالبرتقال. هسه راح تجي. هسه وهنا جهزنا هذا العصير اللي هو خاص بالسلق، يعني مال الشوندر. همات نحتاجه. بس نجيب هذا الخطة. المكونات اللي حطيناها، التفاح والشوندر المسلوق، نخليه بالخلاط. عصير البرتقال نضيفه الحلو. همين صح. صحي. صحي على القوة. وألف عافية. وألف عافية، bye bye. هنهلك مكعبات ثلج، نهلي لهذا الكوب هذاك ايدي بعد كوب. هسه احنا راح نسوي مكعبات ثلج، راح نخليه بالفريزر. هسه وين بعد؟ شوفوا نسوي هاي هي، راح نخليه بالفريزر. بعدها نسوي.